الزول يا سيمن مرحبا يسوان كولا ثغايد غروان la recette تاجديت اشكيت la recette les tartelettes la noix de coco. donc ندير كمية la vidéo تويم امكحتي تسوجدا. احلى سلام لاحلى متتبعين، نقولكم مرحبا بكم عند كولا. اليوم كولا ولات ب recette جديدة او بوصفه جديدة. الوصفة تاع اليوم شابه وبنينه. جبت لكم les tartelettes بجوز الهند. donc كملوا la vidéo حتى الاخير حتى تشوفوا كيفاش وجدتهم. ذي la recette parce que حواجه 250 غرام la margarine. donc اذا كان commencer la pâte ني les tartelettes، donc اذا حواجه 250 غرام la margarine. toujours la margarine تي فارا فريجيدير وكني تسهي الخدمة. وسنانو ثلاثة غنجايين sucre glace، اسانو غير pincée de sel، ثملالت شوية la levure chimique يخفت غنجايث كان اكوذ la vanille ايوا ناس يفك الفنا يهان bien sûr وتنجمع الفرينة. حبيباتي donc نبداو بالعجينه. donc العجينة نسحقو فيها 250 غرام مارغرين تكون طرية، تكون خرجتوها من الثلاجة، ونزيدو لها 3 ملاعق سكر مسحوق ولا sucre glace، قرصة ملح، بيضة كاملة، ونزيدو لها فانيليا وراس مغرفه صغيرة تاع خميره الحلوى. وبعد نخدمو la margarine مليح ونزيدو لها باش نزيدو لها bien sûr الفارينه باش هكذا تتلم العجينة تاعنا. l'étape اكي وين يبغى غادي يستخدم batteur bien sûr غادي يستخدم كل يوم مشي يبغى كذا كيحب غير غتخمر سوفوس. donc كتسمح قم مليح la margarine وكنا تكشموك ديال les ingrédients نظن ايوا كني ونتفات les tartelettes نون اش كيفات. donc خمس مليح la margarine هي قادمي كلش ايوا كني او نتفات ما شاء الله الله الله. حبيباتي donc المارغرين لازم نخدموها مليح. الا خدمتوها باليد bien sûr، الا تحبوا تخدموها بال batteur تقدروا. donc كل واحد كيفاش يساعدو الحال. donc لازم تخدموا مليح المكونات حتى تشوفوا انسجموا ما بيناتهم. هنايا تحبسوا وتجمعوها بالفارينه. الفرينة ثلاث شطح شطح كاني وكني وكنت غلفالها خاطر يبغى باش تصاركتي فيه منو كان هذا ونتخسر صافي. ثلاث شطح شطح الفرينة وجمعت تميت ويا مسميه الكل لينا حبست الفرينة. كما قلت لكم الفرينة لازم نديروا لها غير بشوية حتى تتلم العجينة. كما راكم تشوفوا العجينة لازم تكون طرية، ما لازمش تكون قاصحة باش هكذا تسهلكم الخدمة وتجيكم les tartelettes تاعكم المقارمش مقرمشين ويذوبوا في الفم. داكي ثورا غتنار اتستافو السيما غادي نهكي la farce اسنار داخل les tartelettes نا. donc داكي حوايج دي la farce ما كتويم حوايج 3 الكيلات، 3 الكيلات la noix de coco، الكيلان سكر glace، ثون جاي تمقرات la margarine. زعما ما تستفسي، زعما ما تستخمم، امبي كتخمم كيني. دعني غادا سترنوم ال zeste ال citron parce que تزرم امبي تزرم كل noix de coco تحمي ال citron. ومن بعد دينا غنخيضو كل les ingrédients هاكي اكني après باش نخدم اتنجمع ستملاين bien sûr. تبعت la vidéo توين la texture la farce كي مشي كيقاتي ويقات لي بيم لي طاباكيا خاطر كنقارن هي قد تفهم خاطر sinon ندفع la farce ني غتقعد. حبيباتي هنايا نسحقو 3 كيلات جوز الهند باش نديروها في la farce ولا في حشو les tartelettes. donc نسحقو كاس اللي كيلنا به جوز الهند بالسكر glace، ونزيدو لها مبشور ليمون. كيما نعرفو كامل بلي جوز الهند يتماشى مليح مع الليمون. ومن بعد نجمعوها، نزيدو لها مغرفه تاع زبده، الا حبيتو تذوبوها ذوبوها، الا حبيتو تضيفوها هكذاك ضيفوها. ومن بعد نجمعوها مليح بواش بالبيض bien sûr. ذاكي ثورا نخدم مليح la margarine ني اكو la noix de coco ني وكنا كشمنوك les ingrédients لي جالسين اذا هو ميكاك مصيغ استروزو في ملايين يوث يوث. voilà ما كتويم كما صاغ ستروزوغ ملايين سترم دابا سنات ومن بعد دينا مثويا ما يخص هذا سترنو ميوث يوث. حالا ما تبض مع la texture ني كيقاتي تقورات كيقاتي تفسي تسرح زمان يقاتي شويه تحيفهم تفسي شويه mais ما تشطس دينا غتحبسم ذي ملايين. هنايا بالنسبه للبيض لازم نزيدو لها بالحبه باش هكذا نتحكمو في la texture ولا في كيفاش يقولوا بالعربيه la texture باش نوصلوا الى النتيجه اللي بغيناها. هنايا كما قلت لكم نزيدو بالحبه وحده وحده حتى نوصلوا الى النتيجه المطلوبه. ما لازمش يكون الحشو جاري وما لازمش يكون مشرب، لازم يكون normal ما بين وبين باش هكذا يجي لكم الحشو يذوب في الفم ما يكونش قاصح. ذا قد دمم les moules ذاوني هوان la forme ذاوني هوان. المهم هذه ندير شطاح ومن بعد تخدم la pâte ني داخل عندك تزمم كان شطاح شطاح، ومن بعد تتسرم داخل les moules ني. ومن بعد مي تكفى موك la pâte ني ذاين ترم تسك دي les moules دينا تغيم l'étape النظام اثويم après. هنايا حبيباتي donc نبداو نحكمو les moules. les moules نقول لكم ديروا la forme اللي تحبوها ولا الشكل اللي تحبوه، المهم يكونوا صغار. هنايا نحكمو العجينه نقطعو غير بشويه باش هكذا ما تتعجنش وتجيكم la pâte شابه. donc نبداو نحلوها داخل les moules هذوك، ومن بعد كي نخلصو كامل العجينه نوليو للمرحله ما قبل الاخيره. اثاني مهنك في غير كل ايطاليا وكلا باتني غادي دماغ la confiture تاع ثلاثة juste طونجيت ميها مشطوح في القهوة. عرفت ديال ال fond la tarte ديال القاني la tarte la tartelette. ومن بعد ميه تكفى ما كلي عاد نوغاي اسنان la noix de coco ني غادي نهكا دي تزواره. هنايا نحكمو معجون، انا درت معجون المشمش ولا la confiture d'abricot. donc نحطوها داخل قاع les moules في الوسط هكذا نجوز كاع عليهم. ومن بعد نولو للمرحله الاخيره واللي هي جوز الهند اللي وجدناه ولا الحشو اللي وجدناه مع بعض. هنايا نحطوه داخل هذوك les moules نستفوه bien، من بعد نحطوه في ال four يطيب. ال four لازم تشعلولو غير بالعقل، انا شعلتلو 180 درجه. كي تشوفوهم طابو ولا حمارو الثاني هي les tartelettes نا مي بوات ثان ديكوري دا ستفكير نكينيا ولا توايا ما مشيت ديكوري هذا كي اللي خمات كان نيسياج. donc ثاني مشي ديفار فاداش كي simple وياها بغي غير خدمة décor chargé خماس كان décor simple و تكنو تفغاسي ال thème la tartelette ني تواخدم la noix de coco. donc جات كان même décor ينس la noix de coco. كما نقول دائما التزيين اختياري، انا خيرت نبقى في الموضوع. donc هذوك des tartelettes بجوز الهند donc زينتهم بجوز الهند. حكمت شويه la confiture درتها كامل في الفوق، وبعد نص الحبه حكمت زينتها بجوز الهند، والنصف الاخر درت الورقه الفضيه، وهكذا جاو شباب ويشهو. donc شهيتكم في الجنه ان شاء الله يا ربي تسيو la recette هذه وتعجبكم. حبيت نذكركم ما تنساونيش بال j'aime، ما تنساونيش بال commentaire باش هكذا تحفزوني ودائما نجيب لكم الجديد. الثاني هي les tartelettes نا امشي دفعت خماست la confiture سفلى، ومن بعد النفس غاس la noix de coco، النفس نظن غاس la feuille dorée، ولكن كان اسيفك شباحه. donc ال décor كل يوم هذه الديكور امشي فغا امشي دي تيماجيني الديكور تجي غابونتي كونويا. المهم ذا la pâte نمشيو نقرا كل اسم رئيسي la pâte. donc la décoration فننت لكن ذا هو. هايليك الشكل النهائي تاع les tartelettes تاع اليوم. ان شاء الله نالوا اعجابكم، ان شاء الله تسيوهم، ان شاء الله تفرحوا بهم. donc ما بقى لي غير نقول لكم خليكم في امان الله، الى اللقاء، صحة فطوركم. اما كهتوالي ما بضع ثقال la vidéo، ان شاء الله la vidéo يكون عجبان، ان شاء الله تسفيدي وتبوي من الفايدة ثمقات. donc ثورا يقول يدا ونديني غير ثلاث j'aime، ثلاث les partages، ثلاث les commentaires. جاكم دي لهنا، جاكم دي ثلوي la vidéo دي هدونا ان شاء الله ما يبغاو حنين. صحة فطوركم.